انت ما تستاهلش، ربنا هيعاقبك، ده انت ازاي ما عملتش كذا. الكلمات دي اكنها صياغات، اكنها كرابيج بتؤلم الطفل. وايه المشاكل المعينه اللي ممكن تسبب اكتئاب او قلق للاطفال؟ اكتر حاجه بتصيب الطفل بالحزن او الاسى او الالم هي رد فعل اهله معاه. عشان كده علاج الاكتئاب مش بس يوفر سعاده للطفل، ده كمان بيقيه في المستقبل من الاصابه بامراض كثيره. ناس كتير بتقول مثلا لا سيب الطفل هو يتصرف. هو لو كان قادر يتصرف ما كانش لجأ لي. غياب الام يصيب بعض الاطفال بالاكتئاب والقلق، وبيبان بقى على حاجه اسمها عدم القدره انه ينمو. لو اكتشفوا ان اولادهم عندهم اكتئاب او انكزايتي، ازاي يقدروا يساعدوا اولادهم؟ الحاله المزاجيه للطفل هي انعكاس لحالتهم المزاجيه. اهم حاجه يعرفها الاهل، هم اكتر ناس قادرين على انهم يخرجوا اولادهم وبناتهم من مشاعر الحزن والاكتئاب والقلق واي مشاعر سلبيه. يبقى صعب شويه على الاهالي طبعا ان هم يسيطروا على نفسهم في المواقف اللي زي دي، بس كلما سيطروا كلما انا انتجت طفل متوازن انفعاليا، طفل مرآة لكيف يراه اهله. لو هو شايف ان هم شايفينه حاجه وحشه هيبقى طفل وحش. كل ما هم كونوا صوره ايجابيه عن نفسهم تخليهم بقى شيء مهم جدا يستخسروا يعملوا حاجه وحشه. لو لسبب ما الاهالي انفصلوا، الطفل ايه علاقته؟ مش اي علاقه. كيف يرى الطفل الانفصال؟ وانا عملت ايه عشان يحصل لي كده؟ ويلوم نفسه.